السلام عليكم، مرحبا بكم في السلسلة ديالنا طريق التشافي والنجاح في الحياة. البارح كنا دوينا على l'ADN، ولكن دابا يا غادي ندويو l'ADN. كما كنا الحيوان المنوي تيتلاقى مع البويضة تتولي بويضة مخصبة، ولكن واحد le moment exact تولي le mouvement. هاد ال mouvement شنو هو؟ C'est le mouvement ديال القلب، هو اول حاجة تتكون في الانسان على 22 يوم قبل من الام تعرف راسها بانها حامله. تسمع دقه القلب تت تت تت، ça rentre en résonance مع دقه القلب ديال الام. Et bien sûr, aujourd'hui, la science, elle a démontré بان كاع الحالات ديال الام émotionnelle، stress، la joie، l'anxiété، l'amour، elle traverse la placenta. Donc le fœtus تيحس بها. كاين في الاسلام تقريبا تي estimer يو بان الروح تتنزل على 40 حتى 120 يوم، وعارفين دقة القلب تبداو على 22 يوم بالضبط. ما بين 22 يوم و 120 يوم شنو comment ça se passe، شنو تيوقع؟ النظر ديالي والله اعلم، عارفين بان في القران بان الله سبحانه وتعالى تيقول الروح ولا تيقول النفس لا بانها هو بان ربك انا ربك، تيشهدها. هاد le moment هذا ما يقدرش يكون واحد la négociation مع الله سبحانه وتعالى على حياتنا، على هاد la mission ديالنا، شنو غادي نديرو، علاش مصيفطنا هاد الارض، علاش مخلوقين، على السؤال المهم ديال كل انسانيه تنطرحوه، شكون انا، علاش جيت، علاش تخلقت. هاد القلب في الاسلام وفي les traditions، في ال bouddhisme وال taoïsme و le soufisme، هو le siège ديال la conscience. اليوم عرفنا بان القلب فيه 40,000 neurones، c'est un cerveau، c'est un système nerveux à part. Aujourd'hui جالسين la science يشوفوا واش بان واش الدماغ هو اللي تي décider ولا القلب. La neurocardiographie لقاو بان la décision تتخاد 200 millisecondes à peu près قبل ما توصل للدماغ. Vous imaginez؟ القلب شي حاجة مهمة، ربي خلقك انت فريد من نوعك، ب l'ADN ديالك unique، بواحد الحوار ديالك، بواحد les talents cachés ديالك. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. اي épreuve جاتك في الحياة الا جات باش ترقيك الفوق، ماشي باش ت bloquer يك. دابا l'exercice اللي بغيتكم ديرو، جلس مع راسك، تكا عليك، ارتاح، حط يديك على قلبك، تخيل راسك هو انت في داك le fœtus باقي صغيور في كرش امك، باقي صغيور، تنفس بشوية عليك واسمع قلبك شنو غادي يقول لك. تخيل راسك وحاول بقى غادي معاك بشوية، وعقل على واحد هادي l'intention ديال النية، وحاول تعقل على دوك les fragments. قلبك شنو يقول لك، علاش تخلقتي، شنو بغيتي دير في هاد الحياة، شنو هي la mission ديالك، لياش بغيتي توصل، شنو تيعجبك، شنو اللي ما تيعجبكش. ديروا هاد l'exercice وشاركوا معنا. Le tirage au sort ان شاء الله يكونوا 10 الناس je vais offrir ليهم ال coaching ديال 3 mois باش يبدلوا حياتهم، ديال ال programme Limitless Blueprint. والحلقة الجاية ان شاء الله غادي ندويو على l'inconscient، لان 95% ديال حياتنا مبنية على autopilote، automatisme، و5% uniquement اللي حنا فيها conscients. غادي ندويو على هاد la prison invisible اللي كنا عشناها وكنا مازال، انا براسي مازال تنعيشها بعض المرات، ال mental ديالي تيلعب عليا. ونشوفكم في الحلقة المقبلة ان شاء الله. السلام عليكم.